اذكر شيئا يتم ارتداء لكن لا يغسل في الغسالة. أعيد السؤال، اذكر شيئا يتم ارتداءه لكن لا يغسل في الغسالة، ما هو؟ مجوهرات. خلينا نشوف المجوهرات. صحيح، المجوهرات واحد يلبسها يرتديها لكنه ما تنغسل بالغسالة، لكن هذا مو احتمال أول. خلينا نشوف الدكتور إذا قدر يعرف الاحتمال الأول ويروح الجواب لهم. شنو في اعتقادك ما هو الشيء الذي يرتدى، يعني واحد يلبسه لكن ما ينغسل بالغسالة؟ قمصلة. القمصلة الجلد؟ لا، قمصلة يعني قطن. قمصلة قطن، يعني قمصلة يعني راح تعجلد، بس خلينا نشوف القمصلة. خطأ. إذن كاكا تفضل مكانك وخلي نروح. تفضل خلصة. اكو اثنين يباعون علي يبتسمون هيك، يباعون علي عبالك هيكل وجيكل. كاكا احمد وخوش كأواز. يا يمه يا يمه شلون شلون شاهية شلون شلون يا يمه شلون شلون شاهية شنو هي؟ شلون ادري؟ ها؟ شلون ادري؟ ها؟ شلون ادري يابا؟